حبايب قلبي، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في اسعد حال. النهارده كده ان شاء الله باذن الله روتين يوم جديد. روتين النهارده في المطبخ، كله في المطبخ زي ما انتم شايفين كده. ده يومي من اوله. عملت كده الفطار النهارده زي ما انتم شايفين. فطار بقى بما ان الولاد خلاص قاعدين من المدرسه، لازم بقى ايه نعمل لهم فطار متين كده. فزي ما انتم شايفين كده بعمل بقى فول، وحمرت كده بطاطس، وقليت كمان بتنجان، والخلطة دي جميلة جدا جدا. توم كده بفلفل بطماطم بخل بملح، حاجة كده تحفة بصراحة. بحب طبق البتنجان ده جدا. فانا بصراحه بحب ايه اظبط كده الفطار بتاعي علشان اجهز بقى الغدا براحتي، بما ان الولاد خلاص قعدوا. فاليوم بقى بيكون مليان عندي شغل. الشقه طبعا بتكون زايطه والدنيا بتكون عندي بايظه خالص. فبحب ايه اخد وقت كده، يعني بظبط كده فطار حلو. وبعد كده اجهز الغدا براحتي. زي ما انتم شايفين ده كده لبن رايب، انا بصراحه ما بستغناش عنه خالص. على طول موجود عندي، بطلع منه قشطه وبعمل منه جبنه وكل حاجه. وقطعت كده شهد حلو جدا برضو، اللي هو يعني الكنتالوب. وبعد ما خلاص الحمد لله فطرنا، هبتدي دلوقتي اعمل كوباية القهوة بتاعتي علشان اعرف اعدي اليوم بتاعي كده واظبط دنيتي. لازم فنجان القهوة. البن اللي انا وريته لكم ده بن العميد، بصراحة جميل جدا جدا. انا ما بعرفش اشرب قهوة غير بن العميد. اتعودت عليها وبجد ليها كده مذاق حلو خالص. يعني كانت بتجيني من بره وكده. موجود منها هنا في مصر، جبتها برضو من هنا. نفس نفس الخامة ونفس الطعم وكل حاجة. زي ما انتوا شايفين كده ما شاء الله، الفنجان ده بقى بيظبط معايا طول اليوم بصراحة. علشان تعملي القهوة كده وتظبطيها، لازم تعمليها على نار هادية وبراحتك خالص. ما تستعجليش عليها، بتطلع معاكي بوش وبتطلع حلوة جدا. وانا بصراحة يعني بحب القهوة بتاعتي تكون السكر بتاعها خفيف شوية. بعد كده بقى دخلت على الغدا. النهارده كنت هعمل كوسة مطبوخة كده. حاولوا تدخلوا الخضار لولادكم على قد ما تقدروا اليومين دول. يعني ما شاء الله كان عندنا الزبانخ، هي ابتدت دلوقتي خلاص خلصت. بس بقى ايه، لو انت مخزنه لك كيسين او حاجه برضو بتنفع. علشان ايه يعني تغيري. الكوسه دي جميله جدا جدا للقلب، حلوه خالص. ما شاء الله شوفي الفوائد بتاعتها كده على النت ان شاء الله. هتلاقي لها فوائد كتير جدا. فبصراحة أنا ولادي بيحبوها، علشان كده إيه بعملها لهم. وبحاول إيه إن أنا يعني أجدد في الأكل بتاعي وكده. حاولي بقى كده تظبطي دنيتك، تعملي عصاير كده اللي عشان ترفعي المناعة بتاعة الأطفال. تدخلي طبعا الخضار في كل حاجة في الأكل بتاعك. أنا الحمد لله ولادي دلوقتي ابتدوا إن هم إيه ياكلوا كل حاجة. كان الأول بصراحة معذبيني خالص في موضوع الأكل بتاعهم. دلوقتي يعني في تطور شوية. يلا كده قومي تشجعي، لو وراكي اي حاجة كده قومي اعمليها. عندك ترويق شقة، عندك غسيل، اليومين دول ما شاء الله الشغل داخل علينا كده يعني كتير جدا. دخل علينا رمضان، يا رب كده يبلغنا رمضان، اللهم امين يا رب العالمين، ويزيح الغمة كده عن الأمة الإسلامية، اللهم امين يا رب. فبصراحة مطلوب مننا شغل كتير. انا بقى عندي مبشرة البطاطس، بقشر بيها كده الكوسة، بتكون سهلة جدا جدا. ما بتاخدش وقت خالص غير السكينة. فهبتدي دلوقتي اقشرها كده واخرطها معاكم كده قطع صغيرة برضه علشان خاطر الولاد. وان شاء الله باذن الله هشتغل بقى على طول واطبخ. انا اليوم ده كنت مظبطه الشقه بتاعتي، مطلعه فرش بيتي كله بره، وكنسه بقى ومسحه وبصوا، يعني كنت عامله شغل عميق جدا جدا. بس علشان الفيديو بتاعي ما يطولش، يعني حاولت ان انا اختصر فيه كتير. انا بصراحة بحب يعني استغل اليوم اللي يكون فيه شمس ده، بحب استغله جدا. لازم اعمل فيه اي حاجة. وخصوصا دلوقتي خلاص الصيف جه. حاولي بقى ايه، يعني لو عندك السجاد بتاعك شيليه واغسليه وعينيه بقى، علشان كده ان شاء الله باذن الله نعيشنا يعني للعيد باذن الله. تكون كده الفرش بتاعك نظيف كده وريحته حلوة. حاولي بقى تشيلي السجاد كله، ما تخليش اي حاجه خالص في الارض. افرشي بقى لو عندك حافظات اللي هي الخفيفه ديت. افرشي مثلا واحده في اوضه القعده اللي انتوا قاعدين فيها، وواحده في الصاله. بجد يعني بتريحك خالص. لو انت عايزه مثلا كل يوم تمسحي وتنضفي، ما بتتعبيش في الشيل والحط وكده.
حاولي تسهلي على نفسك كل حاجة، ما تتعبيش نفسك. انا بحب الصيف جدا علشان كل حاجة فيه بتكون حلوة، شغله حلو، بتكنسي وقت ما انت عايزة وبتمسحي. يعني بحبه بصراحة، بحبه جدا الصيف علشان النظافة بتاعته بالنسبة لي انا بتزيد خالص. اما في الشتاء فعلى طول فرشة السجاد، وعلى طول كل حاجة كده تحسيها متلكفتة في بعضها. فاهمني؟ فقومي كده تشجعي لو عندك بقى عايزة كده تظبطي مطبخك علشان رمضان ان شاء الله بإذن الله. هعمل معاكم بقى تنظيفة عميقة كده للمطبخ بتاعي. انا بصراحة مطبخي على طول منضفاه. بس همسك بقى السيراميك الحيط كله اجيبه كده من فوق لتحت معاكم ان شاء الله بإذن الله. علشان كده ندخل بقى على الأيام الجديدة، الأيام المفترجة ديت. يا رب ربنا يبلغنا يا رب رمضان، اللهم أمين. يكون كل حاجة عندك كده نظيفة وكل حاجة حلوة، ويكون إلك نفس كده تقف في المطبخ وتخصصي بقى شهر رمضان للعبادة. عايزين كده نكتر من الاستغفار وعايزين إن شاء الله بإذن الله نختم المصحف كده مرتين تلاتة على قد ما نقدر. على قد ما تقدري حاولي إنك تختمي المصحف. دلوقتي بقى انا اليوم ده كنت هعمل فراخ. حطيت كده الفراخ بتاعتي، انا بحب احط الفراخ البيضه ديت على الناشف لان بينزل منها كده ميه، فبتبتدي تنزل الميه وتشربها تاني، وبعدين بعد كده بقى ازود لها ميه اللي هي الشوربه بتاعتها. بحط بقى زي ما انتم شايفين بصلايه كده وطماطمايه وحبهان وورق لوري طبعا. اكيد انتوا عارفين كل التوابل دي، بجد بتديها طعم حلو جدا. بعد كده دخلت بقى كنت غاسله حبه مواعين، فابتديت ان انا اشيلهم. طبعا لازم احط المواعين بتاعتي اغسلها حتى من بالليل او الصبح، لازم اصفيها. ما ينفعش انك تحط المواعين بتاعتك كده على طول في المطبخ، هتبهدلي الدنيا وهتبهدلي المطبخ بتاعك. فزي ما انت شايفه كده خلاص المواعين دي طبعا كنت غسلها من بالليل، لميتها بقى وشلتها في مكانها بعد ما خلاص نشفت، وابتديت بقى اغسل مواعين تانية جديدة. انتوا طبعا عارفين ان الحوض اصلا ما بيفضاش من المواعين. فانا على طول بحب ايدي كده اي حاجه تطلع قدامي، كوبايه شاي طبق اي حاجه، ببتدي ان انا اتخلص كده منها اول باول علشان اخلي الدنيا كده فاضيه قدامي واعرف اشتغل. ما تنسيش بقى لو اول مره تشوفيني حطي لي لايك كده حلو واشتركي معايا في القناه. ومتشكره جدا جدا على دعم حبايبي ليا، ربنا يخليكم ليا وما تحرمش منكم ابدا يا رب. ونكبر كده ان شاء الله باذن الله مع بعض، وكل اللي نفسه في حاجه ربنا يحققها له يا رب، اللهم امين. ما تنسونيش بقى بلايك كده حلو منكم، بالله عليكم اللايك، علشان اللايك بيرفع كده معانا الفيديو. بعد كده بقى هبتدي ان انا اطبخ الكوسه. بحمر بصلايه عادي خالص، وبحط كده فص توم. برضو التوم يا جماعه حاولوا تكتروا من التوم علشان بيرفع معانا المناعه. حاولوا تكتروا من التوم في كل حاجه. لو تقدري تدي اولادك كده فص توم على الريق كده يكون صغير، هيكون حلو جدا جدا. هو اصلا حلو للبطن، نظافه يعني، بينظف بطن الاطفال وكده. فحاولي فص صغير يعني، ممكن علشان كده ما يتعبوش منه، ممكن كل يوم ويوم، كل يومين تديهم كده فص على الريق. ولو هما مش حابين ومش هياكلوه كده زودي التوم بتاعك في الاكل شويه. دلوقتي خلاص حمرت البصل. انا بصراحه يعني ما بحمرش البصل بتاعي، وما بسبكش مثلا التسبيكه جامده علشان يكون الاكل كده خفيف وحلو. صيف شتاء بصراحه ما بحبش ان انا اسبك اكل يعني. فحمرت كده البصلايه يا دوب اصفرت معايا، وابتديت انزل طبعا عند الطماطم على طول، ما بخليهاش تخلص من عندي، على طول جاهزه عندي الصلصه دي. بطلع بقى للظروف، عندي النور قاطع، عندي اي ظروف بطلع على طول وببتدي اشتغل. وطبعا دلوقتي بغلي ميه كده علشان الشوربه بتاعت الفراخ. زي ما انتوا طبعا عارفين انا على طول التليفون بيعملها معايا، وبنسى ان انا فاتحه التليفون، فتلاقوني يعني بحوص شويه كده في المطبخ، فاستحملوني بقى. انا بصراحه ما حذفتش اي حاجه خالص من الفيديو، وجبته كده زي ما هو. يعني ما عملتش فيه مونتاج ولا اي حاجه خالص. انا يا دوب بس بسجل الصوت.
يلا كده قومي لو وراكي اي حاجة تشجعي معايا واعمليها. لو عندك ترويق شقة، عندك غسيل، عندك طبعا في غسيل البطاطين اليومين دول. حاولي بقى، يعني احنا بنتغطى لسه طبعا. بس حاولي مثلا لو عندك كذا بطانية اتخلصي مثلا من واحدة، اغسليها وسيبي التانية. كده يعني حاولي تخفي الموضوع عنك شوية. بعد كده طبعا كنت حاطة دورة غسيل زي ما انتوا شفتوا كده، ابتديت ان انا اشيلها من الغسالة. يعني بصي على طول احنا عندنا الغسيل ده يعني 24 ساعة ما بيخلصش خالص. يا اما عندك غسيل هتطبقيه، يا اما عندك غسيل هتنشريه، يا اما في غسيل هيتغسل. فانا بصراحة كنت لما غسيل طبعا لسه من على الحبل وكنت حاطة دورة كده. جبت اللي على الحبل وابتديت ان انا انشر اللي انا طلعته ده. بعد كده حبيت اعمل خلطة كده للفراخ. الخلطة دي حلوة جدا جدا. بعمل كده بصلاية بطماطماية بقرن فلفل. بصوا اللبن الرايب ده عايزة اقول لكم جميل جميل جميل. وخصوصا بقى في الليل كده لما مثلا تاكليلك كده معلقتين من اللبن الرايب ده، بجد بيكون حلو جدا. حاولي على قد ما تقدري ما تخلصيهوش خالص من عندك، يعني على طول اعمليه. انا بعمل اللبن الرايب بطلع منه القشطه زي ما بقول لكم من على الوش كده بتكون تحفه. لو عايزه اعمل منها مثلا جبنه قريش بعمل، يعني اللي انا عايزاه بصراحه بستعمله. ده كده يعني كيلو لبن بس. متاسفه جدا على الصوت، مش عارفه في ايه. دلوقتي عملت كده الخلطه اللي بقول لكم عليها. طماطمايه كده ببصلايه بقرن فلفل. عفوا حبايبي. وحطيت بقى حاجة كده بسيطة من الزيت وعصرة من الليمون، وطبعا لبن رايب كده علشان بيطر معايا الفراخ، يعني تتبيلة حلوة خالص. بدل ما ادخلها كده الفرن احمرها بزيت، لا بعمل لها التتبيلة دي. بتكون طعمة كده وجميلة جدا، وبجد اضافة حلوة خالص للفراخ اللي انتي سلقاها. هبتدي بقى افرم الخليط ده كده على السريع في الخلاط، واحطها عادي خالص على الفراخ واحمرها بقى بتكون تحفة. ما تنسيش بقى اللايك اللايك لايك لأم شهد. بجد اليوم كده اللي بتصحي فيه بدري بيخلص معاكي يعني بتخلصي كده شغل بيتك وما بتحسيش خالص، وما بتتعبيش ولا بتحسي بمجهود ولا حاجة. حاولي كده تتنشطي، ولو وراكي اي حاجة كده قومي اعمليها. وده كده يا حبايبي الفيديو بتاع النهاردة، وكده روتيني خلص. الفراخ بصوا ما شاء الله جميلة جدا جدا، والخلطة دي تحفة. وادي كده الكوسة والرز. وكده كان روتين النهاردة، يا رب يكون عجبكم. أترككم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وارجع تاني أقول لكم ما تنسونيش بلايك واشتراك في القناة لو أول مرة تشوفوني، ولو